يا مساء الفل. النهاردة هنعمل كباب الحلة أو اللحمة ام بصل بطريقة هتطلع أروع من الروعة. إن شاء الله الفيديو يعجبكم. اللي يعجبه الفيديو دوس لايك واشتراك وفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد، وإن شاء الله أقدم لكم كل جديد. أول حاجة أنا هحضر حلة ناشفة طبعا، وهضيف عليها معلقة سمنة ومكعبات اللحمة. هي الحتة دي جريت مش عارفة ليه. حتت اللحمة يعني أنا مقطعاها زي عقلة صباع كده أو أكبر شوية. بديها تشويحة حلوة، بحط مع السمنة 2 مستكة و2 حبهان، وبعد كده بحط مكعبات اللحمة لغاية ما تديني اللون اللي هو تحمير، يعني كأنك بتحمريها كده، اللون اللي هو البني الفاتح الجميل. بكون ضايفة، بحضر كيلو بصل مقطع مش في الكبة، بضيفه عليه وافضل اقلبه عليه كويس. ده قرن فلفل حراق، ده اختياري، اللي عايز يحطه يحطه، اللي مش عايز خلاص براحتكم. بتقلبيه كويس وبعد كده بتبتدي تحطي نص كوباية مية نص كوباية مية، يعني المية قليل لغاية ما تلاقي اللحمة استوت معاكي. طبعا انا بكون غالية مية في الكاتل، وببتدي احط حبة حبة صغيرين تشربهم، احط حبة كمان لغاية ما بعمل اختبار بالشوكة والاقي اللحمة استوت معايا. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، بحط شوية شوية لغاية اللحمة ما تستوي معايا. بعد اللحمة ما تستوي معايا هبتدي احط التوابل. طبعا انتوا عارفين اللحمة بتحب جوزة الطيب، بحط رشة جوزة الطيب وربع معلقة كبابة صيني والسبع بهارات وفلفل اسمر. تمام. وفي الاخر خالص بحط الملح، ده بعد ما تكون خلاص استوت كويس. بحط بقى ايه، معلقة كبيرة من دبس الرمان او معلقتين حسب كمية اللحمة اللي انتي حطوها. دي بتنقل اللحمة نقلة تانية وبتخليها اللون الغامق الجميل اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو. هي طبعا بتبقى تقيلة شوية، بتنزل بصعوبة من الازازة لانها بتبقى تقيلة، فانا حاولت احط بقدر الامكان معلقة مليانة. بتقلبيها، بتخلي طعم اللحمة جميل جدا. كده خلاص هي تمام معايا، وعملت اختبار بالشوكة لقيتها خلاص استوت اهي. بصوا زي ما انتوا شايفين كده. الملح انا خليته اخر حاجة، يعني ما حطيتوش مع التوابل، ده بحطه بقى يعني لما اكون خلاص هطفي عليها. وتقلبيه كويس يا دوبك بالظبط دقيقتين، وبطفي عليه وبحطه في الطبق. بصوا لونها تحفة، واللحمة دايبة وطعمها زي السكر. معلقة دبس الرمان خلت كباب الحلة اتنقل نقلة تانية خالص. ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ما تنسوش اللايك. بصوا دايبة ازاي في الشوكة، فظيعة بجد، تحفة من الأطباق الجميلة، جنبيها رز أو بعيش